السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه تفوق بامتياز. في هذا الفيديو تحت الطلب ديالكم جبت لكم نماذج للاسئله 9 و10 اللي يقدروا يتحطوا نهار الامتحان الجهوي واللي معلقين بالقصه ديالنا لو ديرني جور دان كونداني. يعني بزاف منكم طلبوا مني انني نعطيكم نماذج للاسئله 9 و10. انا الصراحه كنت غنعطيكم غير لي كيسيون ما طلبتوا مني حتى الاجوبه. يعني في هذا الفيديو ما غنعطيكش غير السؤال 9 او السؤال 10 بلا جواب، مي غادي نوريك حتى الطريقه كيفاش يمكن لك تجاوب على هاد لي دو كيسيون. نتمنى انكم تفاعلوا مع هذا الفيديو، وما تنساوش تدعوا مع الاب ديالي بالرحمه والمغفره ومع جميع الاباء ديال المسلمين. ونبداو على بركه الله باول نموذج ديالنا. Selon vous, pourquoi les prisonniers laissent-ils des traces sur les murs de leurs cellules? Justifiez. في النظر ديالك انت حنا عارفين ان السؤال 9 و10 هو الرياكسيون فاس او تكست، يعني كيعطيوك دي كيسيون اللي الجواب ديالها ماشي كاين في النص، مي رده الفعل ديالك انت على داكشي اللي جا في النص او على شي حاجه اللي دايره في ديك القصه اللي انت خدام عليها نهار الامتحان الجهوي. هذا السؤال هذا قال لنا بالنسبه لك انت علاش في النظر ديالك السجناء كيخليو يعني دي طراس علامات في داك في الحيط في الزنزانه اللي كيكونوا فيها. كيف شفنا حنا ان لو كونداني خاد ديك لا لومب ديالو بدا كيقرا دوك السميات ودا كيشوف داكشي اللي مرسوم في لو ميغ، وبان لي انهم كاينه لا غيوتين وكاينه اسماء ديال واحد السجناء اخرين كانوا قبل منه. علاش في نظركم هاد السجناء كيديروا هاد الطريقه هذه؟ سولوني قالوا لي سولون فو، يعني بالنسبه لك انت بيان سور نقول ا مون نافي ولا بور موا. À mon avis, les prisonniers désirent laisser une trace de leur passage et transmettre ainsi des messages à ceux qui vont les remplacer. من وجهة النظر ديالي كنشوف ان هاد السجناء هادو لي ديتونو ديزير كيرغبوا انهم يخليو تراس يعني ديال الباساج ديالهم، يعني انهم دازوا من هاد الزنزانه هادي، يعني دو لور باساج يعني لهاد المسار ديال السجن ديالهم. et transmettre ainsi وفي نفس الوقت باغيين يصيفطوا دي ميساج à ceux qui vont les remplacer لهادوك اللي غيجيو في المكان ديالهم. بحال دابا لو كونداني يعني شاف كاع دوك لي تراس ديال الناس اللي قبل منه، يعني ديما السجين كيخلي واحد الاماره واحد العلامه لذاك السجين اللي غيجي من وراه. بالنسبه للسؤال الموالي، d'après l'œuvre, le narrateur a été condamné à mort sans qu'on connaisse le vrai motif de sa condamnation. Comment trouvez-vous ce jugement? Justifié. بطبيعة الحال تاني 9 و10 دائما جوستيفي. قالك من خلال قراءتك للقصة ديالنا لو ديرني جور دان كونداني، الراوي يعني التعدم محكوم عليه بالإعدام، وحنا ما عارفينش يعني لو فري موتيف دو سا كونداناسيون، السبب الحقيقي ديال هاد الإعدام ديالو، يعني اشنا هو السبب اللي خلاه يتحكم عليه بالإعدام. كومون تروفيفو سو جوجمون؟ كيفاش جاك انت هاد القضيه هادي؟ كيفاش جاك كيفاش يعني يبان لك ان فيكتور هيغو ما بغاش يعطينا معلومات على هاد لو كونداني؟ Le but de l'auteur est d'abolir la peine de mort et non pas de chercher les circonstances atteignantes. يعني الهدف ديال الكاتب راه هو إلغاء حكم الإعدام، ماشي الهدف ديالو البحث على يعني الأسباب اللي دفعات بهاد لو كونداني أو الجريمة اللي ارتكب هاد لو كونداني باش دخل للسجن. Pour lui, n'importe quel crime de sang mérite une peine de prison et non l'exécution. يعني بغا يقول لنا هنا ان اي جريمه كما كان الشكل ديالها جريمه ديال الدم، المهم كريم دو سون حنا ما عارفينش بالضبط شنو هي، دائما كنقولوا جريمه يعني فيها الدم، ميريت اون بين كتستحق عقوبه دو بريزون، عقوبه سجنيه اي نون ليكزيكسيون، ماشي الاعدام. فيكتور هيغو ماشي هو ضد ان الشخص يتعاقب، فيكتور هيغو قالك ان الشخص ماشي مشكل يتعاقب، ولكن نديروا ليه عقابات اخرين من غير حكم الاعدام. يعني قال لك نقدروا نديروا ليه مثلا عقوبه سجنيه، نحكموا عليه بالمؤبد، نحكموا عليه بالاعمال الشاقه، ولكن ما ناخذوش ليه الحياه ديالو. يعني هذا هو الهدف من فيكتور هيغو علاش خبى علينا هاد الجريمه ديال لو كونداني. نموذج رقم 3. Votre point de vue sur la peine de mort a-t-il changé après la lecture de l'œuvre? Justifiez votre réponse. قالك واش وجهة النظر ديالك على حكم الإعدام تبدلات من قرايتي القصة ديالنا لو ديرني جور دان كونداني. Justifiez votre réponse. علل الجواب ديالك. Après la lecture de l'œuvre, mon point de vue sur la peine de mort a vraiment changé. من بعد ما قريت القصه ديالنا لو ديرني جور دان كونداني، وجهه النظر ديالي على حكم الاعدام تبدلات بصح. علاش؟ كاغ لو ريسي ما اوفير لي زيو، حيت هاد الروايه هادي حلات لي الاعين ديالي sur les souffrances morales et physiques que subissent les condamnés et sur l'aspect inhumain de cette peine، حيت حلات لي العيون ديالي وليت كنعرف المعاناه النفسيه والجسديه اللي كيقاسيها وكيعيش معها داك الشخص اللي محكوم بالاعدام.
Dans l'ouvrage d'où est extrait ce passage, pourquoi l'auteur a-t-il préféré donner la parole à un condamné à mort? من خلال الكتاب ديالنا والقصه ديالنا اللي مخود منها هذا الباساج اللي قدامكم نهار الامتحان الجهوي، علاش في النظر ديالكم الكاتب فضل انه يعطي الكلمه لشخص محكوم بالاعدام وما عاودش لينا هو هذا الشيء هذا؟ Pour mieux traduire les souffrances physiques et morales qu'un condamné à mort endure en attendant son exécution. حيت فيكتور هيغو يعني بغى يعني يورينا دوك المعاناة والمعاناة الجسدية والنفسية اللي كيعانيها شخص محكوم عليه بالإعدام في الانتظار ديال تطبيق هذا الحكم عليه. يعني إلا جا فيكتور هيغو يعاود لينا ما غاديش يعني نحسو فريمون بهاد لو سوجي هذا ديال لا بين دو مور، مي ملي كيعاود هذاك الشخص اللي هو واقع ليه هادشي يعني كيوصل لو ميساج للقارئ. المثال الموالي: D'après vous, cet extrait peut-il être considéré comme un argument contre la peine de mort? Pourquoi? يقدروا هذاك الباساج اللي غيتطاق نهار الامتحان الجوي تكون فيه واحد الحجه اللي هي ضد حكم الاعدام، ولا يعطيوكم هذوك لي شابيتر اللي فيكتور هيغو يعني كيورينا ولا كيقدم لينا لي زارغومون اللي هما contre la peine de mort. Selon moi, بالنسبة ليا, cet extrait peut être considéré comme un argument contre la peine de mort. هاد الاكستري هذا يعني نقدر نستعملو كحجة ضد حكم الإعدام. Car il met en relief la souffrance physique et morale que le condamné doit subir avant d'être exécuté. حيت يعني كيشير لنا للمعاناة الجسدية والنفسية اللي كيعيش هذاك لو كونداني يعني قبل ما يتم الإعدام ديالو. تقريبا الأجوبة كتكون متقاربة، مي الطريقة ديال الطرح ديال السؤال هي اللي كتغير. نشوفوا دابا لي زيكزامبل اللي باقي لينا. D'après votre lecture de l'œuvre, dites si le narrateur mérite d'être condamné à mort, justifiez votre opinion. يعني من خلال قراءتك للقصة واش الراوي ديالنا لو كونداني يستحق انه يتعدم. بطبيعة الحال ثاني غنجوستيفيو الريبونس ديالنا. Je vois que le narrateur doit être puni pour son crime et payer sa dette à la société. كنشوف ان هذا الراوي هذا الشخص اللي محكوم عليه بالاعدام لو كونداني خاصو يتعاقب على الجريمة اللي دار، وفي نفس الوقت يخلص دوك النفقات للدولة. Mais il ne mérite pas d'être condamné à mort. ولكن ما يستحقش انه يتحكم عليه بالاعدام. car cette peine est inhumaine. نسيت هنا ما درتش بان يعني العقوبه، حيت هذه العقوبه هي غير انسانيه. المهم هنا راه ناقصه بان، نسيت ما كتبتهاش. اخر اكزامبل عندنا: le narrateur pense en priorité à sauver sa vie. Trouvez-vous son attitude raisonnable? بوركوا؟ الراوي ديالنا يعني الحاجه الوحيده اللي كيفكر فيها قبل كل شيء هي انه يعتق الحياه ديالو. في النظر ديالكم هذا التصرف هذا واش اناني ولا معقول؟ جو trouve son attitude raisonnable. كنشوف ان هذا الموقف ديال لو كونداني وهذا التصرف ديالو هو تصرف عقلاني. car c'est un être humain sensé qui a naturellement l'instinct de survie. حيت هو يعني بشر والطبيعه ديالو يعني كتدفعو انه يزيد يتشبت بالحياه. الى افويي اي ريغريتي سون كريم، راه هو صافي يعني اعترف وندم على الجريمه اللي دار، مي ان نو با مورير، ولكن ما باغيش انه يموت. داكشي علاش باقي متشبت بالحياه. كان هذا هو اخر نموذج الاسئله 9 و10 اللي معلقين بلو ديرني جور دان كونداني. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، ونتمنى اكثر انكم تحاولوا تعودوا هاد لي كيسيون بالاسلوب ديالكم باش يكونوا خاصين بكم نتوما نهار الامتحان الجهوي. الى اللقاء، الى فيديو مقبل ان شاء الله، والى معلومه جديده.